السلام عليكم ولادي تلاميذ السنة الرابعة متوسط. اليوم إن شاء الله غادي نديرو درس جديد. بسم الله على بركة الله. نبدأ. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تبعوا معايا وليداتي وخواتاتي وما توسوسوش روحكم بالوباء وقروا معايا وليداتي. بون قال لك هنايا غادي نقرو sequencing steps in recipes and arguments in an argumentative text. قال لك غادي sequencing steps يعني خطوات التسلسل in recipes في الوصفات، الوصفات تاع الماكلة تاع الطبخ، and arguments يعني الحجة يعني البرهان ولا الحجج in an argumentative text يعني الحجج في النص الجدلي اللي كي نقولوا حنايا نص جدلي. To sequence put in order the various steps in a cooking recipe. قال لك باش حنايا باش نتسلسلوا في الترتيب تاع الخطوات المختلفة تاع الطبخ تاع وصفة تاع الطبخ. I can use the following sequencers. قال لك نقدروا نستعملوا خطوات التسلسل. ما هي خطوات التسلسل؟ كما نقولوا حنايا اولا ثانيا ثالثا واخيرا في اللغه العربيه. هنا شنديروا the first، هنايا نديروا first هي for the first steps، يعني قال لك first for the first step اولا في الخطوه الاولى، next ولا then ولا after that، ومن بعد وايضا بعد ذلك after that بعد ذلك، وفاينلي نديرو فاينلي واخيرا for the last step يعني في الاخير كاع نديرو finally. اوكي في اخر خطوه. For example, if you want to make healthy strawberry and banana smoothie، قال لك باش انت تخدم راك باغي دير جو تاع سموثي، يعني هذاك الجو اللي يجي تاع نديرو فيه البنان، جو بانان حنا اللي نديرو له الفخاز والبنان والحليب، هذاك يعطوا له سموثي and banana smoothie. First اولا قال لك place a few strawberries and half of banana in blender. قال لك دير شويه تاع الفخاز ونص تاع بنانه في البلندر يعني في الميكسور. next ومن بعد add a glass of skimmed milk and the content of a low fat. قال لك ديروا كاس تاع حليب منزوع الدسم، ما فيش الدسم بزاف، فات low fat يعني ما عندهاش الدسم، sugar free nature يوغورت بوت يعني نديرو واحد تاع بوت تاع ياغورت ناتور والشوغر السكر. after that ومن بعد pulse until fruits is well blended، نخلطهم غاية في الميكسر. finally أخيرا pour into a glass and enjoy. قال لك خرجهم في الكاس وبالهنا والشفا كما نقولوا حنايا enjoy يعني استمتع. بون هادو راكم شفتوا كيف درنا first ومن بعد next ومن بعد after that ومن بعد finally، يعني هنايا راني نهضروا على استعمال التسلسل في الوصفة تاع الطبخ. اوكي وبعد هنا to sequence put in order the various arguments in an argumentative text. قال لك باش نحنا نستعملوا التسلسل في الخطوات المختلفة للحجج في النص الجدلي. I can use the following sequencers. قال لك غادي نستعملوا the following sequencers هادو first ولا firstly. تبعوا يا نديروا first ولا نديروا firstly، هذا في النص الجدلي. for the first argument يعني في الحجة الأولى، second ولا secondly ثانيا نديروها for the second argument يعني نستعملوها في الجدل في الحجة الثانية. third ولا thirdly، هنا نديرو third ولا thirdly for the third argument etc.
قال لك ثالثا نستعملوها ثاني في الحجة الثالثة. شوفوا هنايا ما درناش غير first، نديرو first ولا firstly، third thirdly، second secondly. okay. I can also use the first, the second, the third point argument is. قال لك نجمو تاني نديرو first ولا the second ولا the third. okay. نجمو نديرو first second ولا third صحيح، ولا نديرو firstly thirdly secondly. okay. هذه في النص تاع الجدلي. كما هنايا for example على سبيل المثال charity work is a very useful activity for the community for many reasons. قال لك العمل الخيري charity work هو العمل الخيري is a very useful activity هو نشاط مفيد جدا for the community of many reasons. قال لك هو نشاط مفيد جدا للمجتمع for many reasons لأسباب عديدة. first ولا firstly أولا it is a universal human value يعني هو أولا هو قيمة إنسانية عالمية. second ولا secondly ثانيا it helps to strengthen community bonds يعني هو ثانيا يساعد على تقوية الروابط المجتمعية. third ولا thirdly the government alone cannot solve all the social problems. قال لك الحكومة ما تقدرش ثالثا الحكومة وحدها ما تقدرش تحل جميع المشكلات الاجتماعية. all citizens should take part in relieving the suffering of the poor. قال لك الحكومة ما بتنجمش وحدها تحل جميع المشكلات الاجتماعية. يلاق على جميع all citizens يعني على جميع المواطنين أن يشاركوا في تخفيف معاناة الفقراء. suffering يعني معاناة of the poor يعني معاناة كل الفقراء. the disabled and the homeless. قال لك والمعوقين والفقراء. homeless يعني المشردين. homeless هما المشردين والمعوقين صحيح. هنايا وليداتي قال لكم هنايا not يعني هنايا قال لك firstly secondly thirdly etc are more formal than first second third. قال لك في هذا النص الجدلي اللي نديرو حنايا نهضروا على ماشي هنا الريسيبي درنا first next then ولا after that ولا finally. اوكي بصح في النص الجدلي نديرو firstly secondly thirdly هي تجي اكثر رسميه يعني more formal يعني اكثر رسميه كي نديرو معاهم firstly secondly و thirdly. أتمنى وليداتي كيف فهمتوا معايا هذا الدرس، وإلى تمارين مقبلة إن شاء الله. اللهم ارفع عنا الوباء والبلاء وربي يحفظنا ويحفظكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.